ويونس مربوح عطينا ال compte نعاونوك اصاحبي. خرج يقول ما انا ما عنديش وانا بديت من الصفر، ورانا ال compte. الا ما عاونتكش راني ماشي الزروالي، ونكتب لك يوسف الزروالي فيها. يا السعاي، يا اللي طيحتي بالرجال المغاربه، يا الدليل، يا اللي ما قديتيش تشد حقك. تسعى يونس قرفقة امك اللي امك كلها قطارات وكلها اراضي وكلك فلوس في اليوتيوب وتتسعى. وعطينا ال compte صاحبي. تنضامنوا مع يونس مربوحه اللي خرج تيسعى اليوم برفقه الام ديالو. تنطالب منك يونس مربوحه، شتك خارج تسعى مع الام ديالك، تنضامن معاك تعطيني ال compte فين نصيفط لك باش نعاونك ونوقف معاك، لانه شتك تتسعى وتتقول لهم ما عنديش وغادي نبدا من السفر وداك الشيء وعليك نفقه. تنضامن معاك انه خرجتي الام ديالك باش تسعى، وانا تنحترم الامهات، ممكن تصيفط لي شي compte. اذا نسمعوا ماذا قال في حق زهراش، سمعوا. النقطة هذه تدخل لكم لعقلكم. المهم مشات لي انا فلوسي كاملة، كلاني واحد المحامي لا سمح ليه ولا غفران الى غد، ما نسمح له لا دنيا لا اخره، حتى غدا قدام الله وغناخذ منه حقي. ما غادي ندعيه، لاخكم راكم عارفين انا اسمع، ما اسمع. كنتش على محامي عنده، لحقاش بقى كيهددني، راكم عارفين. أوه. قال لك السي زهراش نصب عليه ب 12 مليون، وانه قال لك ما يقدش على محامي لانه تيهددو. OK، حنا نسمعوا شنو قال. في هادشي ديال المحاكم، فانا كندعيك الله سبحانه وتعالى، وهذه رسالة وتا الوالدة هي حدايا، كندعيك الله سبحانه. وانا نسمعوا شنو قال هنا. ففي التالي كنتمنى تفهموني هذه النقطة هذه تدخل لكم لعقلكم. اسمعوا. المهم مشات لي انا فلوسي كاملة، كلاني واحد المحامي لا سمح ليه ولا غفران الى غد، ما نسمح له لا دنيا لا اخره، حتى غدا قدام الله وغناخذ منه حقي. ما غادي ندعيه، لاخكم راكم عارفين انا ما نقدش على محامي، شوفوا راكم عارفين انا ما نقدش عليه في هادشي ديال المحاكم، فانا وملي ما تقدش عليه هي المدلول، سير سكتي يا المدلول، وخلي الرجال اللي قادين عليه تيتواجهوا مع سيدك الزروالي اللي دار لك بير في الدوار الظلمة، ودار لك مقبره في دوار الظلمة، ودار لك ال château في دوار الظلمة، ودار لك الماء البير اللي امك نصبات على البير على المسجد. خلي سيدك الزروالي حر يشد لك زهراش يرطب به. mais ما تقدش يا المدلول دعيه، سير تكمش، سير تنعس، وخلي الرجال يدافعوا على البلاد. وعلاش تخرج امك تسعى مني ما قادرش تدافع على حقك؟ سير تكمش وخلي الرجال يطحنوا زهراش. ها هما، ها انا تندافع عليك يا المدلول، حيت ما قادش علي انا تندافع عليك. اذا هنا سبحانه وتعالى، وهذه رسالة وتا الوالدة هي حدايا. يا ودي. الله سبحانه وتعالى، كليتيني في 12 مليون فيها النفقة ديال الاولاد، عطيتك النفقة ديال الاولاد باش انك نديها للاولاد بطريقة قانونية، وعطيتها لك انت وتقت بك، وفيها الاتعاب ديالك، بعض الاتعاب ديالك ما وقفتي لي على لا شكايات قلت لك يا زهراش سياتي يوم وسادافع عليك. واسمع السي الخلوفي، سياتي يوم وتلقاني تندافع عليك، لانه اعلم جيدا عصابة زهراش. هذا السي الخلوفي صاحبك زهراش اللي دخل عندك وخلعك، كان تيدافع عليه ضد سعاد، ضد مرتو سميرة، وخرجت له النفقة وداك الشيء، وعطى زهراش 12 المليون، منها يخلص النفقة اللي خرجت على ولادو، ويدي واحد اقل واحد الثمن صغير على النفقة على الاتعاب. دار له زهراش وخرج جاوبنا زهراش. وتنتمنى من سيد النقيب المحاميين او النيابة، رئاسة النيابة العامة، تشوف شكون اللي تيهدد هاد يونس مربوحه، هاد يونس العقيد شكون اللي تيهددو، حيت هو باللسان ديالو قال لهم انا تنتهدد. ها انتم. ففي التالي كنتمنى تفهموني هاد النقطة هذه تدخل لكم لعقلكم. المهم مشات لي انا فلوسي كاملة. اسمع. كلاني واحد المحامي لا سمح ليه ولا غفران الى غد. اسمعوا اخوتي. ما نسمح له لا دنيا لا اخره، حتى غدا قدام الله وغناخذ منه حقي. ما غادي ندعيه، لاخكم راكم عارفين. اسمعوا، اسمعوا، اسمعوا شنو يقول هنا، اسمعوا. انا ما نقدش على محامي. اسمعوا. شوفوا راكم عارفين انا ما نقدش عليه في هادشي ديال المحاكم، فانا كندعيك الله سبحانه وتعالى، وهذه رسالة وتا الوالدة ها هي حدايا. ها هي تا امو حداه. شوف ها ماما، هو بحيث انت ولد امو وما قادر تجيب حقك، سير تكمش في الزريبه وضحك على المتابعين ديالكم. ومني خرجتي الساعة حط لنا ال compte باش نعاونوك يا البخيل، يا البخيل، يا الجوع، يا اللي راس مالك 1000 مليون وخارج تسعة. يا ودي الرجله، يا ودي يا ودي، راه قلت لكم ما كاينش بحال الزروالي، ما قادرش نهضر. اسمع اسمع. كندعيك الله سبحانه وتعالى. كليتيني في 12 مليون. اسمعوا. فيها النفقة ديال الاولاد. زيد. النفقة ديال الاولاد. زيد. باش انك نديها للاولاد بطريقة قانونيه. او استاذ الروكاني، او استاذ حليم، واجي تشوف النصاب ديال زهره شدا 12 مليون. شنو قلت لك السي الخلوفي؟ شنو قلت لك السي الداكي؟ بانه هاد المبارك، هاد زهراش هو تحفة تينصبوا على الناس، واللي يهضر يتهدد. شتي الهضرة ديال يونس؟ والله حتى هضره صحيحه وبصح. هددهم، قال له طق ولا نهودك، راه كلشي ديالي. عطيتها لك انت وتقت بيك، وفيها الاتعاب ديالك، بعض الاتعاب ديالك، ما وقفتي لي على لا شكايات ولا حتى شي حاجه. مسكين. اسمع شنو قالوا هنا. النقطة هذه تدخل لكم لعقلكم. المهم مشات لي انا فلوسي كامله. اسمع اسمع. واحد المحامي اسمعوا. سمح ليه ولا غفران الى غد ما نسمح له ولا دنيا لا اسمعوا، آخرة. اسمعوا اخوتي العزاز. قدام الله وغناخذ منه اسمعوا شنو نقول، هو تيهددني. حقي، ما غادي ندعيه. لاحقوا راكم عارفين انا ما نقدش على محامي عنده، لحقاش بقى كيهددني، راكم عارفين انا ما نقدش. قال لك ولا تيهددني، وفتحوا تحقيق. هذا راه ولدنا تا هو مغربي. قول له اجي الشريف، شكون اللي تيهددك بهاد السلطه؟ يا لا زهراش خرج وقول له الهضرة ماشي عليك، وورينا شكون السي يونس هاد المحامي اللي دالك 12 مليون. يا ورينا، حنا تنضامنوا معاك يا يونس مربوحه، لانك ضعيف الشخصية وما قدرتيش تدافع على حقك. الزروالي هذا يجيب لك حقك، وما قدرتيش تقول شكون اللي دالو 12 مليون. هو عبد الفتاح زهراش. ايوا خرج يا عبد الفتاح زهراش وقول بان هذا الشيء اللي قال يونس مربوحه كذوب. ياك في الشكاية اللي درتي عليا قلتي بانني انا انت كنتي تتنوب على يونس العقيد والسي الخلوفي. طابي 502 3101 2024، شي كيدير بيا زهراش كيديا. راه الاقوال اللي قال تما زهراش صاحبك الخلوفي، قال بانه راه الزروالي قال لي يونس مربوحه يونس العقيد، وهذا هو يونس العقيد. انا عارف كنت نصاب الخلوفي وغادي دابا نصاب عام تيدير يدو، نصاب تيدير. واش كون كنتي واكل نازيه غادي تستقبل زهراش وتجلس نص ساعة في البيرو وانت تتهضر على البوليس؟ البوليس المكناس ما تيديروا والو، وهذا وبداو تيجبدوا لك السي الداكي، السي الداكي ما عرفش يترأس النيابة العامه، تيهضروا لك على الرئيس ديالك وانت ساكت يا بوراس. وكيل العام تيضرب في السيد وكيل العام عندك في المكتب ديالك وانت ساكت يا ودي الخلوفي يا ودي. ومنين حصلتي جريتي على حسن مسكين، وراه ماشي حسن اللي قال لي هكا. VIP تكوني VIP، طلق لك الجاسوس انا ديالي عندك تما في المحكمة. اخواتي اخواتي، شنو قلت لكم؟ بانه هاد التحفة وهاد الزهراش تيديو الفلوس الناس ويضربوك. سعاد اقدم زهراش دابا عيطتي له قلتي له انا recherché، قال لك سير نعيط لواحد الصحفية ساكنة في اثيوبيا. الو الصحفية ديال اثيوبيا دافع على سعاد اقدم. شوفي هذيك الصحفية راه صوتها مسموع، هي اللي قالت لحليمه تمشي للحبس ومشى، هي اللي قالت المهداوي تمشي للحبس ومشى، هي اللي قالت للزروالي تمشي للحبس ومشى، هي اللي قالت للمديميه تمشي للحبس ومشى. هذيك الصحفية تتموت على زغي، ولكن زغي كاع ما تيبرد. coucou bébé، coucou bébé. نور زينو 2 plus 2 égale 4. ونصاب يا قلت لك زهراش تهدد الناس. اجي نقول لك السي زهراش، مولات 6 المليون المرأة كبيرة مسكينة، مرأة كبيرة في السن اللي خرجت لها 6 مليون ديال حادثة السير وديتيها لها وقلتي لها سيري انا راه رئيس، انا نديك راني ما خدام مع la DST ومع la DGT وخدام وخدام وخدام. باش عرفناك انت خدام على تسي ولا تجيت، ماشي تقول هاد الناس في القهوه. ياك طلبتي طالوني، طلبتي له 20 مليون باش تدخلوا المغرب، قلت له انا دخلت نور الزين وندخلك حتى انت. يا ودي يا رئاسة النيابة العامة، يا ودي يا ودي لا يحميو سيدنا، يا ودي لا يحميو البلاد. والله كون ما كانش هذاك السي الحموشي وما كانت وزارة الداخلية وما كان الدرك الملكي والعسكر، الى bye bye marocain. حكيم، فانا كندعيك الله. اسمع اخويا. واحد المحامي. واحد المحامي لا سمح ليه ولا غفران الى غد ما نسمح لولادني لا اخره حتى غدا قدام الله، وغناخذ منه حقي، ما غادي ندعيه. ما غادي ندعيه. لاحقوا راكم عارفين انا ما نقدش على محامي. انت ما تتقد على حتى شي واحد انت. لحقاش بقى كيهددني، راكم عارفين انا ما نقدش عليه في هادشي ديال المحاكم. فانا كندعيك الله سبحانه وتعالى، وهذه رسالة وتا الوالدة ها هي. هذا هو اللي نصب على الناس وقال لهم 10 المليون في دوار الظلمة وما دار والو فيها. هذا هو اللي زمتو الزروالي وتيخرج من المقبرة وتيقرا مقبره اللي دارها سيدو الزروالي، ودرت لهم ال château ودرت لهم كلشي، والمسجد اللي ضربوا عليه اموال طائلة في دوار الظلمة داروا الزروالي دوز له الماء وشتو 116 المليون وما داروا حتى شي لعبه. واليوم خارج تيسعى، اراك ان الله تياخذ لي حقي. شفتك تسعى يونس قرفقه امك اللي امك كلها قطارات وكلها اراضي وكلك فلوس في اليوتيوب وتتسعى. وعطينا ال compte صاحبي، ويونس مربوح عطينا ال compte نعاونوك صاحبي. خرج يقول ما انا ما عنديش وانا بديت من الصفر، ورانا ال compte. الا ما عاونتكش راني ماشي الزروالي ونكتب لك يوسف الزروالي فيها. يا السعاي، يا اللي طيحتي بالرجال المغاربة، يا الدليل، يا اللي ما قديتيش تشد حقك. ها زهراش عفيريت، وخرج زهراش وقلنا هادشي اللي قال يونس مربوحه راه كذوب. قال لك ديتي له 12 مليون وهددتيه. شنو كنت نقول لكم؟ بانه تيديو الفلوس ديال الناس وتيديروا التهديد. اذا طلع كلامي حق والحمد لله. ايوا خرج قول ماشي شكون المحامي اللي كان تينوب عليه على مع سميرة؟ هو انت زهراش. يا ودي ما خفي كان اعظم. اذا اخوتي اخواتي المتابعين والمتابعات، راه بزاف ديال الحوايج. اذا ها هو يونس مربوحه خرج شي ساعة. تنتمنى منكم المتابعين تعاونوا هو وامو. الله يسهل. اللي عنده شي حوايج ما عمرها لبسات، اللي فايتي اللباس، اللي عنده شي كيت ما فايتي اللباس، الله يسهل عليكم. نتوما تتعرفوا النمرة ديال يونس مربوحه، صيفطوها له في دوار الظلمة. اللي عنده شي خبز يابس، اللي عنده شي نخاله يابسة، اللي عنده خبز كارم، اللي عنده شي دجاج périmé، الله يسهل عليكم. راه خرجات حادة تتسعى هي وولدها، قال لهم انا ما عندناش. الله يجازيكم بخير. اللي تيعرف شي محسنين، راه هاد الناس دايزه فيهم صدق، راه ما عندهم حتى فين يسكنوا، براكه والقطره، ما عندهم ارض، ما عندهم فيلا، ما عمرهم ربحوا شي فلوس في اليوتيوب. هذيك 1000 مليون تتكتب الروكاني. الروكاني انا دات ليا 16000 مليون الروكاني. عطيتها دير النفقة، حيت عندي واحد المرة في اثيوبيا عزية، مشيت في 1900 ومشيت انا مشيت لكوت ديفوار. ايوا تلاقيت واحد العزيه coco bébé، ولدت معاها 4 د الوليدات، دعاتني في اثيوبيا، عطيت الاستاذ الروكاني 16 المليون، مشات لاثيوبيا داتها لي الاستاذ الروكاني محكمة. هددتيني، قلتي لي انا تنلعب التيكواندو وانا تنلعب الكاراتي وانا تندير، غادي تسكت ولا غادي نعطيك الزروالي؟ وقلتي لي راه تنضرب طالو. تحية الاستاذ الروكاني اللي نهضلات في هذا الملف ديال سعاد ديال سميرة، واخا ما تستاهلش الشي. لا جينا لاروا انت راه احسن منها يونس، راه ما كاينش اللي دارت لك المشاكل معنا قدنا. ولكن ملي خرجتي تسعى اليوم نقول لك حمار، اقول لك يونس مربوحه حمار. عرفتي علاش حمار؟ حز امك وانت قدك قداش وتتسعى. خوتي العزاز انا نبدا من الصفر وانا ما عنديش، وانتم لا قدرتوا كديروا تجيبوا الخبز يابس الكامون، وامك تقول ما صافي صافي صافي، زعما بحال هذاك شد شد الله الله لا لا. قال لك الحاجة، يا ودي الحاجة. قال لك الحاجة، يا ودي الحاجة تتخلعونا بهاد الحاجة هادي. ومن هي هاد الحاجة؟ كاع كاينين الناس معفين وتيعطيو الحاجة في سبيل الله وما يهضروش وما يتكلموش. اما اللي تيعطي شي حاجة وسميتو تتجبد فهذاك سميتو كبرياء، والكبرياء ما قابلهاش الله سبحانه وتعالى. صدقتك غير مقبولة يا الحاجة، صدقتك غير مقبولة لانه فيها كبرياء وفيها هذا. الناس داروا شي لالاك ربيعة في هذيك الدوار دارتها وما تجبدات ودارت مقبره. لالاك الحاجة فين ربيعة كي دايرة بالفلوس والاخلاق والكرم، تقول في سبيل الله. الناس داروا ال château تما في سبيل الله. اذا هنا تنشوفوا انه زهراش خصو يطلع يجاوبنا ويقول لنا واش بصح نصب على يونس مربوحه ب 12 مليون وتيهددو ودالو فلوس النفقة. ما حشمتيش زهراش، ما حشمتيش زهراش دي فلوس اربعة دي اطفال، ما حشمتيش السيد يعطيك 12 مليون وباش تعطي النفقة لولادو ديالو. الم تستحيي ما ديك المراة مسكينه اللي عندها اربعة ديال الوليدات؟ ما استحييتيش من عرق كتاف ديال الاطفال، حرمتيهم من النفقة، وتطلع وتقول لك انا نزاع انا نزاع، وتمشي لمكة وتقرا القران. لعنه الله عليك كما نزلت النعله عليك. درت الركت النصابه. وهكذا سيسرى لسعاد اقديم، هكذا سيسرى لك يا سعاد اقديم. وغادي يقولوا لك بانه سعاد اقديم دابا الان زهراش عيط للصحفي ديال اثيوبيا. بغيت نسول هاد المتدخله اللي طلعت عند تحفة وتتقول لي جاهل، تحياتي ليك. يا قلتي لنا تحفة بانه استاذ حليم غادي تحيد له البدلة، يا قلتي بانه الجمعية ديال المديمي غادي توقف، يا قلتي الزروالي غادي يمشي للحبس في فرنسا، يا قلتي بانه فلان وفلان وفلان، يا قلتي. واين هي مصداقية يا كلب؟ تحفة انه مسجل مسؤول، انه مسجل مسؤول وتيهددو، تيهدد المسؤول تيقول لهم شوفوا حيدوا عليا وانا نحط لكم التسجيل. هذه هي اللي كاين، وعقلوا على كلامي، سيكون مصيره السجن. ونحن فقدنا الثقة الكاملة في النيابة العامة بأجل هاد التحفة اللي تيدخل ويخرج كما بغى. والله ينصر سيدنا أمير المؤمنين والله الوطن الملك. إذا ترقبوني غدا إن شاء الله في فضيحة عبد الرحمن الخلوفي وفي الإجرام اللي قام في حق هذاك عبد اللطيف من الجالية المغربية اللي دار عليه مذكرة بحث مسكين، وفي قضية أخرى ديال الضرب والجرح واللي شد عليها مبالغ مالية كثيرة عبد المجيد المباركي. الخلوفي أنني أنا أحب هذه المؤسسة التي يترأسها سيدنا، أنا ما تنقولش الداكي، سيدنا هو الذي يترأس القضاء والشرفاء. وتحية سيد وكيل العام وتحية سيد داكي، أطلب منك زيارة شخصية إلى مدينة مكناس والشكاية اللي عطيتك، وغادي تشوف السيد داكي، غادي تشوف السيد داكي الظلم، وغادي تشوف السيد داكي بأنه كيفاش الملفات النيابة العامة تيطريطاو في قهوة الشيشة. وتنوصل الرسالة ديالي كذلك لحامل كتاب الله السيد دخيسي. انت السيد دخيسي حامل كتاب الله وانسان مؤمن بالله، وراه كاينه واحد القهوة سميتها 5 ديال الشيشة تيشيشوا فيها بنات وولاد، وما كايناش السيد دخيسي المحترم، ما كايناش شي دوبلا مشطره شي رخصه ديال الشيشة. اذا السيد دخيسي هذيك القهوة راه ما كان تيوصلها حتى شي واحد ديال البوليس، راه كان تيجيو البوليس يشدوا الكوكا وتيشدوا البيتزا ويشدوا الساندويتش ويمشيو بحالهم. بغيت نقول لك السي ديابلو اللي تتسبني في الخاص وتتعاين وتقول له والله ما ندوز الزروالي، اللي بغيتي تقرب المباركي وتعرف شكون اللي تيعطيني معلومات، قال لك عيطاتك الدائرة السابعة، عيطاتك الدائرة السابعة وقال لك اجي، ومنين جيتي حيدوا لك التليفونات وداهم للخبره، وبالاماره ردوا لك واحد ديال العظم وداو لك الاخر. علاش السي الخلوفي حتى فضحتك انا وفضحتكم عاد شديتو له التليفونات ديالهم وديتوهم للخبره؟ ياك الهجوم وقع في قهوة الشيشة 5 5. اللي à côté la visite ديال la ferraille. ياك النهار اللي تيوقع الحادثة في هذيك تما تيتحيدوا التليفونات. علاش خرجتوا فضحتكم وقلت لكم راه دخل واحد بالسيف وتيشير على عباد الله، وهذيك القهوة déjà عندها اغلاق وعندها حكم وعندها محاضر بالاغلاق. علاش فضحتك الخلوفي؟ عاد طلبتي محسن البوليسي وقلتي له حيد له بطريقة فنيه، حيد له التليفونات وديهم للخبره. اين هما الاعتقالات؟ كيفاش واحد تيحل قهوة الشيشة وهي ما عندوش رخصه الشيشة وعنده الاغلاق لانه داخل فيها انت مباركي وداخل فيها الباي ديال الخلوفي؟ اذا كيفاش؟ اذا هنا واش تشدوا لنا الخبرة، ديونا تليفونات الخبرة باش تسكتونا وتكالميونا، ولا تطبقوا القانون السي الخلوفي؟ وقلب لنا على ديابلو واش يتواصل مع جمال الزعيمي وتيقول له هضر ليا مع مباركي يقلبوا عليا البوليس، غتلقى اوديويات تمايا. ايوا السي الخلوفي وليت تندير خدمتك انا دابا، حتى تنحركك عاد تتحرك. يا ودي النيابة العامه، يا ودي النيابة العامه، لا توقف قدام با النساء ديالنا ووالدينا. بغينا شي اسد اللي يوقف في هاد النيابة العامة ويزعزع لنا يمين ويسارا ماذا يقع في مدينة مكناس. وقول لي السي الخلوفي، هو مازال ما خرجت هاد الخبره؟ ها مازال ما خرجت. امتى تتخرج السي الخلوفي؟ هذا اللي حقرتيني، تتمنى تشدني وتبوس لي يدي وتقول لي انا يهودي وسلمت على يديك. عرفتي علاش؟ لانني في واحد البلاد ديال حقوق الانسان، فرنسا. لو كنت عندك واش شديتيني قرطتيني. والسي الداكي ارجوك ما تخليناش نفقدوا الثقة فيك، ارجوك السي الداكي، كلشي تيبغيك، ونهار اللي مرضتي دعينا معاك وحبيناك، ما تخليناش نفقدوا الثقة فيك السي الداكي، لانه بحال هاد الخلوفي وهاد المباركي تيفقد الثقة في القضاء، تيفقد الثقة في مدينة مكناس اللي قضاة كلهم الله يعمرها دار، وكلاء مخلقين، والموظفين الله يعمرها دار، سيد وكيل العام والنواب ديالو. احسن محكمة كاينه في المغرب كامل هي محكمة الاستئناف دابا مكناس. هذه الحقيقة تنقولها، انا ماشي ضد القضاء، انا مع القضاء، ولكن ما بغيناش نفقدوا الثقة. السي عبد النبوي شكون اللي رفع مذكرات بحث في حق تحفه؟ شكون اللي قال له حيد له هادي وهادي وهادي؟ واش انت؟ لانه الخلوفي تيقول لك انت لصق لك انت، وناض دابا تحفة تيضرب فيك السي الخلوفي. عرفتي علاش ضرب فيك السي الخلوفي؟ انا نقول لك علاش. تنمشي نطل من الشرجم تنجي. ها علاش ضرب فيك السي الخلوفي، ها علاش ضرب فيك. هنا قرا مزيان السي الخلوفي، قرا. قال لك محمد تحفة حامل البطاقة المغربية الامريكي، مزداد 1974 11 سعود من بالرباط، من والد محمد بن السين. واش عمر بالسين بن السين غادي يكون ناكر جميل؟ واش عمر السين بن السين يكون ناكر ينكر الجميل؟ السين بن السين تيبقى ولد الحرام، ومن عمر ولد الحرام يكون ولد الناس. ولد الحرام تيبقى ولد الحرام. قال لك لانه كل واحد تيشبه جدو. واش واحد ما عندوش جدو؟ وغادي يعقل لك على الخير ديالك السي الخلوفي اللي وسخوك واللي قولبوك ومشاو لفاس. اذا السين بن السين تيبقى ولد الحرام. ولد الحرام شنو غادي تسنى منه؟ غتسنى منه تخسر الهضرة والسب والشتم. وخرج وكذبني السين ولد السين، يا اللي ما عندكش باك حتى دعاك حتى جر لك ودنيك، جر لك ودنيك حليم وقال لك سمي جدك عبد السلام، ومشيتي سميتي عبد السلام مول الحليب. هانتوما شوفوا السين ولد السين ها هو. اذا تحياتي لكم، وتنقول لكم خوتي العزاز، يونس مربوحه ما تعاودش تدابز مع سيادك، مني ما قادرش تشد حقك وتشد حق ولادك بقى تسد فمك وخلي الرجال يطحنوا ويجيبوا حق البلاد. سير تكمش، ومني تبقى دير لايفات فيديوهات ما تبقاش تغوت على امك في الخاص وتغضب وتخسب وتعاير يا الخفاء كي داير. وهذاك الحاجة ديالك الحاجة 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 قول لها راه سيدك الزروالي هو اللي دار المقبرة، قول لها الحاجة ربيعة اللي دارت المقبرة، وسيدك الزروالي المحسنين هو اللي داروا الماء للشاطئ للجامع باش يتوضاو ويصليو، هو اللي دار السقاية وهو اللي دار البير. واللي تيدير الخير كاع ما تيسمي راسو. يلا السي يونس مربوحه تنتسناك تحط لي ال compte باش نعاونك. حياني الله حتى شفتك تتسعى على المباشر. يا ودي يا الرجل يا ودي، شوف الزروالي المحنة ديالو. والعزة ديالو، وحارب وكيل ونائب ومحامي على امه، وانت جايب امك تتسعى بها. مسكينه هذيك المراة سعيتي بها بالعكاز، سعيتي بها بالطبيب، ما خليتيش هذيك المراة مسكينه. وتنتمنى هذيك المراة مسكينه هي وباك قدور ديهم هي العمرة، غير العمرة، هي باش الله ما وفقهمش، الله ما وفقهمش يمشيو للعمرة. ياك عندكم الفيرمات وعندكم البقر وعندكم الغنم وعندكم الاراضي والاموال، ديهم هي العمرة اصاحبي. واش الله اللي غضبان عليكم ولا نتوما اللي ما بغيتوش تمشيو؟ حيت راه ما يمكنش واحد المرة في هذا السن وما عمرها قاس ولا حاجة دي السيدة العمرة. انا تنشوف مراة قداش كاينه ولا ما كايناش مراة ما عمرها مشات للعمرة. دي امك العمرة مسكينه تشوف النبي، وانا صور هي ديهم وصور. هو الحاجة الامارات واش يقولوا لك؟ ودي الناس العمرة. ما عدا الله سبحانه وتعالى ما بغاكمش تمشيو لهذاك المقام. راه اللي تيمشي لهذاك المقام من غير واحد اللي مشى خطأ هو زهراش، حيت هو ما مشاش، هو مشى للسعودية باش ينصب على واحد السيدة وقول بنا وداز ولد الحرام تمايا. اما هو كان مشى سميتو الرياض وداز، هو ما مشاش نيته الحج، هو مشى نيته النصب. واخا مشى العمرة وعنده نيته النصب، وعلى نيتكم ترزقون. اذا تحياتي لكم، وعندي قنبلة غدا ان شاء الله. وجد راسك السي الخلوفي والمباركي وسانك سانك ورجال الامن الوطني. تحياتي لكم الشرفاء، والله يعاونكم. وغدا ان شاء الله عندك الطح بالكاوسي الخلوفي، الله يعاونكم. ما تنساوش التعليق.